السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا بني. أكتبتم الواجبات يا بني؟ نعم يا أستاذ. لم لم ترفع يدك؟ أنا لم أكتب يا أستاذ. لم لم تكتب يا بلال؟ لأنني لم أفهم الدرس. ما الذي لم تفهمه في الدرس؟ يا أستاذ أنا لم أفهم بين الفرق الجملة الاسمية والجملة الفعلية. سأشرح لكم هذا الدرس مرة أخرى الآن. اسمعوا. الجملة الاسمية هي الجملة التي أولها اسم نحو. أين كلامي؟ نحن حامد مريض. وكل جملة من هذه الجملة أولها اسم هو المبتدأ، والجزء الثاني هو الخبر. المبتدأ والخبر مرفوعان. فهمتم يا بني؟ نعم فهمنا يا أستاذ. ما فهمت يا أستاذ. ماذا ما فهمت؟ يا أستاذ قلت إن المبتدأ والخبر مرفوعان، فما معنى المرفوع؟ المرفوع هو اسم الذي في آخره ضمة نحو الباب، المدرس. أفهمت؟ نعم فهمت. أما الجملة الفعلية فهي الجملة التي أولها فعل نحو وفي كل جملة من هذه الجملة كلمتان. الكلمة الأولى فعل والكلمة الثانية اسم. هذا الاسم الذي يأتي بعد فعل اسمه فاعل. الفاعل مرفوع. فهمتم يا بني؟ نعم فهمنا يا أستاذ. لم لم ترفع يدك؟ أنا ما فهمت يا أستاذ. ماذا ما فهمت؟ يا أستاذ قلت قبل يومين إن الكلمة ثلاثة أقسام، ما هي؟ من يعرف هذا؟ أنا. أنت قلت قبل يومين ثلاثة أقسام، نسيتها يا أستاذ. ما هو؟ من يعرف هذا؟ أنا. الكلمة ثلاثة أقسام: الاسم والفعل والحرف. هات لكل جملة مثال. الاسم مع الاسم نحو. الاسم نحو كتاب قلم، والفعل نحو قرأ كتب، والحرف نحو إلى من هنا. أحسنت يا بلال. استريحوا قليلا، نبدأ الدرس في الحصة القادمة. مع السلامة. إن شاء الله.